انا عارفاني ما غنغسلوش. عارفاني ما غنغسلوش. عارفه انت غتغسليه. ما عرفتش علاش المرقه ديال التخيام كتكون في شكل. السلام عليكم ورد الوريدات. اول غدا لينا جبت معايا الحيمات وخضيره اللي كانت في الدار. البوطه باقي شاعله. هذيك البطونه ما عرفتش يحيدها. شفتك من تما. جبت معايا شوية اللحم من الدار، وجبت معايا شوية الخضرة اللي بقات عندي في الثلاجة جبتها، ودرنا غداوه مع جينا عيانين اخوتي. دخلنا دوشنا، شوفوا قولوا لي بالصحة الدراري وسميتو مشاو لل piscine دوشوا دغيا، حيدوا داك العرق ديال الطريق والعيا، جلسوا شوية ومشاو لل piscine. ايوا حنان دارت الغديوه، انا دخلت دوشت، دخلت هي دوشات. دابا غادي نتغداو ونمشيو. هنا راه كلشي بعيد، كاين ما واحد الحانوت واحد صافي هو اللي كاين فيه غير الماء ودانون وداك الخضرة وهادشي واقيلا ما فيهش. قلبي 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 ندير نكيت العالية. الله يرحمها مسكينه. بسم الله. حنا مخيمين، ما تضحكوش علينا العديان. اللي بغى يعادي عادي راسه. البوطه راه اللي ملهي اللي ملهي باقا شاعله واقيلا. سمعتوني؟ حنا عام مخيمين نديرو نكيت عالي. واحد المراة مسكينه الله يرحمها، كانت عندنا في العروبية، ما كتحطش بالمعلقه لا سميتو الكسكسو ولا المرقه، كتشد الكسكسو تقلبو، كتشد لا كدير القصعه فيها الكسكسو، كتشد البرمة وكتكفيها عليها ببلولها وكل شيء، كتجي هي حاجة. الطاجين تا هو بحال هكا المرقه تا هي تعرفوا بكري ما كانوش كوكوطات، كانوا الطواجن والقدرة والبرمة. يلا جيبي هادشي كيعاودوا ليا ما حاضراش ليه. ملي كتطيب بحال هكا الطنجره حتى هي كتشدها كتكفيها على فمها، كتكفي البرد على فمها تجي. ها انت ما صيفطنا يجيب لنا شوية الربيع ما جبتوش معايا. هذه ما عرفت شحال في 40 ريال. ويلي راه حيت اليوم الجمعة. بطيتيخه داكشي اللي جبت، ها انتما راني وريتكم داكشي confiture، داكشي اللي بقى عندي في الدار تا هو جبتو هنايا. الزبيده هذا سميتو ال flan، نجيبو الحليب نديروه، سميتها كنور مطيشه، هادشي راني درتو هنايا. هادي نديرو المكرونه للدراري. البطيطيخ ها هو درتو يبرد تا هو جناه معانا حلوة زوينة. والله يا الدكتور قلتي لي ما تاكلش الدلاع وما تاكليش سميتو هاك حتى الدلاع وشنو والبطيخ. والله انا كليت. زيد يا ماما. هو سميتو البريسات اللي جبنا هانتوما، وهذه الكيكه اللي صايبات حنان. الحيمات راه حيت بزاف، دارت نص ونص شرملاتو حيت décongelé ما خصناش نديرو. هادو خليتهم للفطور غدا، الزويتنات والفرماج. يلا حبيبتي الغديوه غتبرد لينا. شي الاخر راني درتو هنايا اللي بغيت قلت لك عشويه وحيديه. كرم. ايوا غير خيال نديرو في طبيسيل حتى هو كان عندي في الدار صافي. وداكشي ديال اللي صاوبات حنان هو هنايا. ايوا البطبوط وسميتو المسمن المعمر كلشي ها هو. ما نجيبو حاجة خوتي ديال الدار ناكلوها، ولا داك المسمن ديال الزنقة الزيت ما تعرفي. تحية دوري نشوف شنو هي هادي، شنو هي مالك؟ يلا زيدي زيدي. ما عرفتش كان لاصق لها في البوني. خلعاتني نسحبها حيت كتفجرنا. غنسحبها انا بحال النملة. صافي حطي دابا الخبز ويلا غادي. مرحبا بكم معنا ودخلنا عليكم عبد الله. الا ما بارطاجيو لنا الفيديوهات وفرحوني في هذا السفر، الله يفرحكم. كاينه فرحانة فرحوني، الله يفرحكم بوليداتكم اللي دخلوا جداد. مرحبا والف مرحبا، ديروا لنا abonner وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم الجديد ديال كاينه المناضه. لا المناضه تيفان دي ما تشربوش انا، ما تشربوهاش نتوما. وعليهم هما خويزاتي ديال السوسين راني عجناتهم حنان جابتهم ليا ارضي عليها. صافي. وهذه الزويته ولا les pâtes هانتوما جبت باش ندير لهم السفه. هذه ديك القليه الذرة، هذه شريتها حتى هي، هذه سميتها سباغيتي. وهذا باش نصاوب السفه راني حادقه هانتوما الزبيب واللوز سميتو هذا سكر glacé. ليبتون سكر glacé ما ياك ما جبتوش. السكر glacé ها هو. ايوا خليكم معنا. خليكم معنا وديروا اللايكات وال partage، الله يفرحكم، وشكرا لكم على التعاليق الزوينه، شكرا لكم شكرا لكم شكرا لكم بزاف. راني ما نبغيش نسمي حتى شي وحده باش ما تفقعوش عليا. كاينه اللي كتكثر ليا من التعاليق، ودوك التعاليق راهم ليا ولد خويا قال لي عميتو كلشي تيحبك وكلشي تيبغيك، الله يحفظكم والله يحبب فيكم خلق. ها انتم راني فين متكيه، شوفوا شوفوا تبارك الله الخضوره لتحت والزروقه ديال السما تبارك الله. هانتم تبارك الله كلشي نقي وكلشي زوين. هانتم تكيت هنا في هاد الجريدة الزوينة. ايوا تحياتي لكم اخوتي المغاربة من طنجه للقويره والجاليه المغربية والجزائر وتونس. شوف راني ناعسه غتبقى الربيعه. هانتم ان شاء الله يا ربي لهلا يحرم شي واحد من هاد البلايصه الزوينة يا ربي. شوف ناعسه فوق الربيع، كاين دوك الكراسة، دوك ماشي الكراسة، هادوك اللي طوال كينعسوا فوقهم، سميت مشيو ليا سميتهم ال relax. ايوا قلت لي اللهم هنا هادوك مقابلين مع الشمس، انا وجهي غير كيتحرق ليا وكيدير الكوب. ايوا قلت نتمرض هنايا ونهضر مع الوريدات ديالي. كي جاكم الفيديو اللي لحت لكم، كي جاو في الحدود، راني مشيت حتى للجزائر، رحبوا بيا وكبروا بيا، الله يكبر بيهم. تحياتي لهم، عطيت تحية للامصاره والجزائريات كاملين، الله يكبر بكم. ديرنا اللايكات وال partage، واللي دخل جديد مرحبا والف مرحبا، مرحبا بكم. مناظر مشاو يعوموا اخوتي، راه الحال سخون هنايا وحق الله العظيم. شوفوا شوفوا الجليسه مزوينات، شوفوا يا الوريدات ديال خديجة ام البنات. بغيت ربي يحفظكم ويخليكم ليا يا ضو عينيا. شوف جالسة عفوا حدا الورد، جالسة حدا الورد وداير بيا الورد، جالسة في الورد وداير بيا الورد. الوريدات هما نتوما اللي دايرين بيا. La piscine تبارك الله راه ما شوف ال résidence تبارك الله داكشي واعر زوين. هاد l'appartement اللي خدينا حنا مولاها خوتي سبليون. ها انتم نوريكم على الحاجة الزوينة. شوف شوف الربيع وشوف الخضاره وشوف المغرب ديالنا. شوف ال piscine قداش كاينين، ثلاثة ولا ما عرفت اربعة ديال البيسينات. شوف تبارك الله غادي وكيغرق غارق بزاف، اللي ما يعرفش يعوم ما يدخلش لداخل. الناس مجمعين غير في هذا، انت الناس فين مجمعين، الدراري وداك الشيء جالسين. شتي الحمد لله. عامر بزاف. اجي هنا السلام عليكم. خليتو على ديك البلاصة خاوية وجيتو هنا. ماما راه ديك البلاصة اللي خاوية. هي كنت كنعوم انا وجياد. ولا دابا خليني تنبغيو نعومو. انا غنمشي كنعوم، تبقاي شاده عليا تدوزي من تحت صافي. غنشد على الناس. عرفتي الماء سخون سخون بحال مولاي يعقوب. هاي وريضات بغيت لكم هاد العوم باردة. واخا سخونه. الماء كيدير مولاي يعقوب، قالت لي حنان مولاي يعقوب نسحب راسي فاس. مرحبا بكم معنا وكثروا لي من اللايكات. يلا نمشي نعوم. كي جاتكم العومه واخا الماء سخون مع الشمس، الحرارة عندهم الحرارة خوتي بزاف. صباح الخير الورد والوريدات، صباح النور وصباح الخير. حنا صبحنا في مدينة السعيدية. مرحبا بنا عندكم يا الناس ديال الشرق، مرحبا بنا عندكم. حنان هانتوما المسيمنات اللي كانت دارت في الدار، هي كتسخن فيهم كل نهار اخوتي، كنجبدوا شوية والحمد لله اللي درنا هذا الشيء. هانتوما راه كاين الفران، كاين ال micro-ondes، الحمد لله كاين كل شيء. بلاتي ندور لكم راسي واخا راني قال لي بلاتي نصور لكم البراد كيتشحر، البريريت. شوفوا البوطه ديال الضو، هانتوما ملي تكون طافية راه ما تبان لكم لا ابصيل ولا قصريه، وملي تشعل راه عاد يبان لكم هذاك الشيء الوسط. كاين البوطات اللي كلهم عاديين ودايرين فيهم مع وحده بحال هذه ديال الضو، باش الا سالات لك البوطه تلقاي هذيك ديال الضو زوينة هذيك. ايوا حنان كدير لنا في الفطور، الله يرضي عليها. ومرحبا بكم والله يكبر بكم، ديروا لنا اللايكات ندوركم عندي. ها انتم قال لك الزين يبان من فياقه ومن نعاسو، ماشي تيغسل وجهه ويمشط راسو. ايوا انا راني من بيت نعاس من الناموسيه جيت لعندكم، شوفوا الزينة ولا لا. ها انتم انا باقا ما دايرة حميري، اش خلاوها هذا سيمو تركي الله يرضي عليه، تحية ليه. ايوا الحباب ديالي ها انتم راه كتوجد لينا في ها هي دارت لي انا هاد ليبطون. ايوا ودار كويسات، حطي شوية زيت العود لولد خالك، ولد خويا خوتي ما كياكلش الفرماج. ايوا والبيض طيبي ليهم البيض، كاين المسمن دابا. ها انتم الكوز ما عرفتش شنو هذاك طايحة للناس اللي الفوق، طايحة ليهم شي كاندور. ها انتم اخوتي كنطلعوا على الجريدة تبارك الله، نطيبوا وكنطلعوا على الجريدة. ايوا الله يورد ايامكم والله يخضر جنانكم. خرجتكم الجريدة هانتوما، هذاك مشى عام بكري وجاي. هانتوما تصبحوا وتربحوا، نصبحكم على الخضوره ونصبحكم على الورد، نصبحكم على الخير والخمير والرزق والتيسير الكبير ان شاء الله يا رب. هانتوما الجريدة la piscine راه من لهيه. كنكون نصور اخوتي كنسحب راسي كنصور، وانا راه ما كنصورش وكنعاود الكلام اللي قلت كنعاود نساه، غنبدا لكم واحد اخر. هانتوما تبارك الله ما شاء الله، الله يسهل على كل واحد، الله يخلي لكم خوتكم وخواتاتكم وبنياتكم ووليداتكم ان شاء الله يا ربي. هنا فين ساكنين كاين هاد deuxième، لا وقيلا كاين premier، حنا لتحت السفلي كاين ال premier وال deuxième. ايوا انا خرجت للشميشه، شوف الشميشه الشميشه، الله يحفظكم والله يخليكم ليا. ايوا نمشي دابا عاد نبالي براسي، الله يحفظكم. صباح الخير، صباح النور، صباح الورد. شوف اخوتي حنا راه قلت لك واخا نمشيو لوطيل واخا راه كنجيبو les زار ديالنا الغشاوات ديالنا. ها نتوما ها الغشا الاخر، ها les زار فرشينو فوق هادو، واخا كلشي نقي تبارك الله كلشي زوين. حنا كنجيبو الفاطي ديالنا واخا كاينين الفاطي. ها نتوما الفاطي بيضين على مزينات، ها انت الملايات والو نجيبو ديالنا. خوتي قول bonjour، قول لهم صباح الخير عليكم، قول لهم حنا مسافرين. انت ومن مسافر؟ مع من مسافر؟ عميتو حبيبه، بغيت لك الرضا. شوفوا البيجامه، بيجامه زوينة اللي شريت لولدي. اي والله يحفظكم اخوتي. والروينه راه باقي ما جمعناش الدنيا، راه جينا عيانين. انا حوايجي باقا ما درتهمش بلاكار. حوايج حنان تا هي مع داكشي مكركر. ايوا الحوايج صبناهم البارح في الماكينة، راه ما نشراتهم حنان، راه هي كتوجد في الفطور. راه دغيا كيبرد، خاصكم عاد تحطوا الفطور تباركوا تفطروا تبارك الله. واحد الغربي واحد الغربي ما نقولش لكم. تصبحوا وتربحوا اخوتي. هانتو. تبارك الله ما شاء الله. شوف واحد الغربي غزال، الورد في الارض. هاد ال gazon محيدينو باقي مخلينو تما. تفيقوا خوتي، تفيقوا على هاد الجريدات هكا زوينين تبارك الله. هادي جريدة ديال الدار الاخرى. ايوا اختي باركوا لي، راني شريت الفيلا، راني عندي الفيرما. باركوا لي يا صحاباتي وباركوا لي يا بنياتي، وراني شريت الفيرما في السعيديه. ها انتم هذه الفيلا وعاد الفيرما، دابا نخرج نوريها لكم. ها انتم مسيمنه، اجيو تفطروا، اجيو دغيا، اجيو دغيا، اجيو دغيا، راه غادي يبرد هادشي. شوفوا تبارك الله الكيكه ها هي عجبات الدراري. ايوا يلا نخرجكم الفيرما اختي ديالي. ها ويلي كاع الناس يديروا الفيرمات تبقى ام البنات. انا اختي بعدت عليكم كاع، جيت للشرق كبروا بيا لا خوتي هاد الظهر الا عفطت غير على خاوية. ها انتم شوفوا الفيرما ديالي راه هي تالين، ها هادي كلها ديالي، هادي كلها ديال الله سبحانه وتعالى. شوفوا الدفله، شوفوا الدفله اش دايرة. شوف خوتي ما علاش سماوها الدفله، باش ما يسميوهاش الورده. الورد في الارض، ها الورد والوريدات. الحباب العزاز الغاليين، شوف الديور كي دايرين اخوتي، الله ينفع بهم واليهم. اللي عنده شي خوتي، انتم شوف الوريدات، انتم راه بحال هكا، انتم راكم بحال هكا، انتم ها انتم ها. خديجة ام البنات اخوتي حتى هي عندها الفيرما وعندها الفيلا، عندها الجرده تبارك الله. انتم اخوتي، انتم بيت نعاس على الجرده، انتم اخوتي الصالون على الجرده. حتى خديجة ام البنات ولات تفطر في الجرده، مالي ما علياش الله. ها les boutons ديالي، ها البريريد ديال بنيات ديال خوتي خويا وليداتو. انتم الفرماج، ايوا ما تديش علينا، رحنا عام مخيمين، عام مخيمين. ها انتم خديت الحنان هاد الخيط، شوفوا هذا حنان كانوا عندها هادو دوك الخيوط تاع اليد اللي كيداروا في اليد، ذهب هذا وهذا هما وهذا ها هو، وداتو سميتو زادها هاد الجوهر. خصني نديرو انا هاك ندرق به هاد التكميشه باش ما يبقاوش يقولوا لي الشعر، فهمتم؟ بحال هكا باش ما يبقاوش يقولوا لي الشعر، انا وليت صغيرة. ها انتم ها شتي، يلا مرحبا بكم معنا بالصحة والراحة.